صباح الخير عليكم، كصبحتوا مزيان؟ اموركم هانيه؟ كل شيء مزيان؟ تحياتي للجميع، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. اخوتي المشاهدين، اخواتي المشاهدات، اليوم غادي نشارك معكم طريقتي في الزيتون حسن من التشرط، كيجي دغيا كيحلى. انا حتى بديت هذا عاد قلت غنصور. المهم هانتوما كما كيبان لكم هنايا انا ما عنديش المهراس، غادي نعدل غير بهذا ديال غير بالكاس. صح السرجم المشكل اللي كيجي يطلع مع عنده صافي هذا. انا كنفسدو غير بالكاس، ما عنديش المهرس. هذا الزيتون ديال الوالدة الله يخليها لي يا ربي، الحبيبة يطول لي ربي في العمر ديالها، مسكينه صردت لي الزيت وصردت لي الزيتون. الزيت غزاله يا خوتي، اش غادي نقول لكم، واحد الزيت فنه تبارك الله واعرة. بلاتي نوري لكم، هانتوما الزيت، بلاتي الزيت اخوتي زرقاء تبارك الله فنه، واحد الزيت واعرة واعرة تبارك الله. الصباح طارت منها مع ما جاش هاد العام الزيت بزاف، راكم عارفين مع الشتا لازم عطله. ايوا يا خوتي راكم عارفين بلا ما نقول لكم. يا هايدا اخوتي غادي نستمر، وكاين اللي بغى يعملوا الهريسه والليمون ولا هذا شوية الزعتر كيجي واعر. انا رمضان كامل كنت كنطلع حتى المرتين باش نجيبو، كيبيع واحد الراجل كيعمل فيه الزعتر وكيعمل له الهريسه وكيعمل له الليمون، ما تشبعوش منه قسما بالله ما تشبعوا منه. كنت من سبقت فيه هو الاولي، والله الا نوضت مع الطبلة الفطور وقلت انا نحيدو من الطريق. هيدا غادي نستمر وغادي نغسلو، غادي نعملو في القرعة ولا نعملو في شي سوبيرو باش يبقى يجيني ساهل نبدلو لونه. هانتوما خوتي هايدا غادي نستمر حتى نكملو. استغفر الله العظيم. بالنسبة للزيت اخوتي نتوما عرفتوا شحال الزيت عامل. بالنسبة للزيت اخوتي عامل 80 درهم، دابا كنقول ان شاء الله حتى لديك 15 او 20، المهم فوقاش ما عطاهم ديك السيمانة ديال العطلة غادي نهبط وغادي نطحن حتى انا الزيت. انا اخوتي هيدا غادي نستمر. ما يقولوا لكش ما درتيش المهراس. ما عنديش المهراس، راه بزاف ديال الناس يقولوا لي علاش ما عندكش المهراس. انا ما عنديش المهراس حيتاش ما عنديش، ودابا كندخل بالكاس عادي ولا بشي حجره، يعني عندكم قديو به. لا ما غنساليش، كيجي عاوتاني تاني. يلا واش خصني نقشر نجبد لي داك الدجاج باش نعملو غدا. خوتي خصني عندي خبز الفران وعندي خصني نعمل الغدا. ايوا قلت نعمل هذا بعدا هو الاولي. جمعتي البيت ديالكم؟ جمعتو. مشي قطعوا سير شوفي جمعتيه. والله الا جمعت. عاودتي طلعوا نوطيهم. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشطون. وانا ملاك انا عشتني في رزانا، طيبة القلب والحنانة، شكون بحالي انا. وانا ملاك انا عشتني في رزانا، طيبة القلب والحنانة، شكون بحالي انا. عشتني في رزانا، شكون بحالي انا. وانا ملاك انا شكون بحالي انا. خليك ليلي يا غزالي، ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيبي.